رجعت من الشغل متأخر، كنت هلكان جدا ومحتاج السرير، وأول ما فتحت الباب رميت الشنطة وقفلت الباب. بس وأنا بقفل الباب سمعت شيء غريب، صوت ولعت سجاير، حد بيشرب سجاير في الصالة كأنه قاعد مستنيني. أنا عايش لوحدي ومعرفتش حد ولا حد يعرفني، وأنا انطوائي جدا، كنت خايف ومرعوب، مش عايز أدخل بس لازم أدخل، ده بيتي. قلت بصوت خافت: مين؟ محدش رد عليا. مشيت خطوات للأمام عشان أشوف مين ده، عشان ألاقي أكبر صدمة ممكن أشوفها في حياتي. اللي قاعد على الكرسي ده شبيهي، ده أنا. الشيء الوحيد المختلف ما بيننا إن هو بيدخن وأنا ما بدخنش. رجعت لورا وأنا مذهول عشان يقول لي بصوت خافت: ما تخافش يا حازم.